هذا هو الفيديو رقم 15 في هذه السلسله ديال التمارين ديال الالغوريثميك اللي كنخدموا فيها على لا بارتي 2 ديال الالغوريثميك اللي هما الستركتور كونديسيونيل. في هذا ليكزارسيس المطلوب هو انني نقاد واحد الالغوريثم اللي كيطلب من اليوتيليزاتور يدخل 3 ديال النقاط. من بعد الالغوريثم غادي يحسب وغادي افيشي لا موين، يعني المعدل ديال هاد 3 النقاط هادو، وغادي افيشي لا مونسيون ديال ليتوديون. باش نفهموا اكثر، لونطري ديال الالغوريثم اللي غادي تكون بطبيعه الحال هما 3 ديال النقاط، 3 ديال لي فاريابل غيدخلهم اليوتيليزاتور. لي سورتي غادي يكونوا عندنا جوج، غادي تكون عندنا لا موين اللي كتحسب انطلاقا من لي نوت، ولا مونسيون اللي هي كتاهي كنحدوها انطلاقا من لا موين ديال ليتوديون. بالنسبه لي مونسيون كاينين 5 ديال الحالات. كاينه تري بيان الا كانت لا نوت اكبر من 16، كاينه بيان الا كانت لا نوت محصوره بين 16 و 15، اسي بيان الا كانت لا نوت محصوره بين 12 و 14، باسابل اونتر 10 و 12، انسوفيزون الا جاب ليتوديون واحد لا نوت اصغر من 10. هنا نفترض كو ليتوديون او لا ليوتيليزاتور اللي غادي يستعمل هذا الالغوريثم هذا غادي يدخل النقاط اللي هما محصورين بين 0 و 20، يعني ما غاديش يدخل واحد لا نوت اصغر من 0 وواحد لا نوت ولا واحد لا نوت اكبر من 20، يعني كاع الحالات اللي غادي يكونوا اونتر 0 و 20. كمثال كما قلنا عندنا N1 N2 N3 هما لي نوت اللي غادي يدخل اليوتيليزاتور، وغادي نختاروا جوج ديال لي فاريابل اللي هما موين اي مونسيون بور لي ريزولتا. مثلا اليوتيليزاتور دخل 12 16 15، لا موين هي 14.33 اي لا مونسيون اللي غادي تبان ديال ليوتيليزاتور اولا ديال ليتوديون في هذه الحاله هي بيان. دابا غندوزو للالغوريثم. كنبداو كما دائما بالكلمه ديال الغوريثم. في هذه الحاله غنسموه موين مونسيون، ممكن تختاروا اسم اخر. من بعد غندوزو لي فاريابل. كما قلنا كاين عندنا 5 ديال لي فاريابل، N1 فيرغول N2 فيرغول N3 هادو لي نوت اللي غيدخل اليوتيليزاتور، غادي يكونوا دو تيب ريال اي اوسي غادي تكون معاهم لا موين. لو تيب ديال هاد لي فاريابل كما قلنا هو ريال. الفاريابل الرا الخامس اللي غادي يكون عندنا هو مونسيون. كما كتعرفوا مونسيون هي واحد لو تكست، الوغ اللي غادي نختاروا كتيب ليها هو شين دو كاركتير فوالا. دونك غادي نكون سالينا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل. دابا غندوزو لديبي اي فان. اول حاجه غادي ندير هي نطلب من اليوتيليزاتور يدخل لي نوت اولا ليتوديون. دونك غادي نقول ليه في سيزير لي 3 نوت، غنديرو ليه باش ريكوبيريو هاد لي نوت هادو. قلنا N1 فيرغول N2. هنا ممكن ديروا كل وحده بوحدها، يعني في اونطري لا بروميير نوت يدخلها، لا دوزيام نوت غادي ندخلها، تروازيام نوت يدخلها. فوالا دونك دابا غندوزو لا موين نحسبوها. الوغ لا موين كتحسب دونك فاسيلمون، يعني كتاخد N1 بلس N2 بلس N3 هادشي كامل كنقسمو على 3. دابا غندوزو للحالات ديال لي موين. باش نطريطيو الحالات ديال لي موين خصنا نستعملو سي. دونك لا موين ستريكتومون انفيريور ا ديكس. هاد الحاله شنو غادي ندير؟ غادي نافيشي اولا غادي نافيكتي المونسيون، غادي نافيكتي ليها لا مونسيون انسوفيزون. من بعد شنو غادي ندير؟ سينون يعني الا ما كانش لا نوت اصغر من 10 تقدر تكون محصوره بين، يعني محصوره بين 10 ولكن اقل من 12. الوغ في هاد الحاله اشنو غادي ندير؟ غادي نافيكتي المونسيون، غادي نافيكتي لها لا فالور با سابل. من بعد غندوز لسينون، يعني الا كانت لا نوت محصوره بين 12 و 14. باش نربحو الوقت غنديرو كوبي كولي. دونك الا كانت لا نوت سوبيريور ايغال ا 12 ستريكتومون انفيريور ا 14، في هاد لو كا غادي تكون اسي بيان. سينون تاني الا ما كانش لا نوت supérieur égal à 14 strictement inférieur à 16، في الحالة غادي نكتب كل لا مونسيون اي هي بيان. اي فينالمون الا ما كانش لا نوت اصغر من 10، محصورة بين 10 و 12، محصورة بين 12 و 14، محصورة بين 14 و 16، غادي تكون اكبر من 16، يعني ان لا مونسيون في هذه الحالة غادي تكون هي تري بيان. الوغ انا غادي ندير كوبي كولي تري
تري بيان. غادي نكونوا دابا سالينا لو تريتمون ديال لي كا ديال لي مويان. دونك كاينين عندنا كيما قلنا كاين عندنا 5 ديال لي كا على حسب كل كا كنافيشي لا مونسيون. هنا كاين واحد القضيه كينساوها بزاف ديال الطلبه، هو انهم فاش كيديروا سي سينون كينساو انهم يسدوا هاد لي بلوك هادو. دونك دائما خصكم ما تنساوش تسدوا لي بلوك، لا وحده خصها تسد بوحدها. دونك سي فان سي ديال الاولى، فان سي ديال الثانيه، فان سي ديال لوطر، اي فينالمون فان سي ديال اول سي حلينا. على دابا غادي نكونوا سالينا جوج ديال الحوايج، يعني اننا حددنا لا مويان وحددنا لا مونسيون انطلاقا من لا مويان. كتبقى اخر حاجه كما دائما هو لافيشاج ديال الريزولطا. باش نافيشيو كنستعملوا اكرير، نقولوا ان لا مويان دو ليتيديون هي، كنكتبوا لا مويان فوالا فاريابل مويان. لا ميم شوز بور لا مونسيون، هنا غادي نبدلو بلاصه لا مويان نديرو مونسيون. اي ابخي هنا خصنا ما نساوش كو لا مويان هي واحد الفاريابل اللي كيبدا ب ام ماجوسكول. لا ميم شوز بالنسبه للمونسيون كتبدا ب ام ماجوسكول. فوالا نكونوا دابا سالينا الالغوريثم ديالنا. الالغوريثم في الاول درنا لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل، دونك عندنا 5 ديال لي فاريابل. من بعد طلبنا من اليوتيليزاتور يدخل لي فالور ديال لي نوت، من بعد انطلاقا من لي نوت حسبنا لا مويان، من بعد حددنا لا مونسيون انطلاقا من لا مويان على حساب الحالات ديال لا مويان. اي اخيرا قبل ما نساليو الالغوريثم كنافيشيو لا مويان دو لوتيديون باستعمال اكرير، وكنافيشيو اوسي لا مونسيون ديال لوتيديون باستعمال اكرير.